كيبدا الفيلم ديالنا مع فيليبس قبطان السفينه وعنده خبره كبيره في هذا المجال. عايش هو وعائلته في امريكا وجاتو خدمه بعيده وبدا يوجد لها باش يسافر. خاصو يوصل باطو كبير وعامر بالسلعه حيت هاد السفينه راسيه في عمان وفي واحد من السواحل ديال الصومال. كاينه واحد القبيله اللي مختصه في السرقه ديال الباطوات ودايرين مجموعه على شكل قراصنه البحر. اي باطو كيدوز من حداهم كيحاولوا يسرقوه. هاد القراصنه حتى هما ولاد البحر ديما مسلحين وعندهم خبره طويله في الاختطاف والسرقه. كيوجدوا راسهم باش يدخلوا لداخل، لا ربما يتصادفوا مع شي باطو يقضيو معاه الغرض وتقسموا لجوج مجموعات باش يتعاونوا. كل مجموعه فيها 4 ديال القراصنه مسلحين وكل مجموعه عندها الرئيس ديالها. هنا كنشوفوا ميوز رئيس ديال وحده من المجموعات وهو اخطر واحد فيهم، وهذا الشيباني هو المسؤول على اي عمليه، وهذا الشيء كامل تيكون بالاذن ديال مسؤولين اخرين. اي عمليه ديال السرقه في البحر لابد يجيبوها لهاد الزعماء ديالهم حيت هما اللي كيفرقوا الحصيصه. المجموعات بجوج شدوا طريق في عرض البحر في اتجاه واحد الباركو كبير تابع ليهم. كيبقاو فيه حتى كتبان شي فريسه كيحطوا فيه السلاح والليسانس والماكله ديالهم بحال شي قاعده وسط البحر. وفاش كيبان لهم شي باطو قريب كيجمعوا عليه بفليك بحال الزودياكات. كنرجعوا عند القبطان فيليبس اللي وصل لعمان. دخل الباطو ديالو كيراقب الامور قبل ما ينطلق، كيتاكد من الاجهزه ومن الطاقم اللي معاه. وهذا الباطو مشارجي مساعدات وسلعه. هذا الباطو ينطلق من عمان في اتجاه شي دول افريقيا وغادي يدوز قريب من سواحل الصومال. القبطان فيليبس عطى الانطلاقه ديال الباطو وبقى منتبه على جميع التفاصيل. هو عارف ان الرحله ما غاديش تكون سهله حيت عارف انه يدوز من اخطر طريق. في هذا الوقت القراصنه كيقلبوا على اي باطو باش يهجموا عليه حتى بان لهم في الرادار واحد الباطو كبير. هزوا سلاحهم وانطلقوا جهته، وهذا الباطو ديال صاحبنا فيليبس. القبطان فيليبس كيراقب الاتجاه والاجهزه حتى بان ليه في الرادار شي حاجه تبعهم بسرعه. فاش خرج بانوا ليه جوج فريق جايين في اتجاه الباطو. حس بالخطر وعلم الطاقم ديال الباطو باش ياخذوا الاحتياط، وعلم حتى المساعد ديالو باش يزيد في السرعه. واتصل بالطوارئ ديال البحريه الامريكيه ولكن ما جاوبوهش. حتى اتصلوا بالطوارئ البريطانيه وعطاوهم الموقع ديالهم بالضبط فين كاينين وقالوا لهم راه تابعين القراصنه ديال البحر. ردات عليهم البحريه باللي يقدر يكونوا غير صياده وما يخافوش، ولكن القراصنه جايين بسرعه ومسلحين. حتى قربوا وشافهم فيليبس وعرف بالله هادو عصابه وناويين على مصيبه. من جديد عطى الاوامر ديالو باش يزيدوا في السرعه ويراقبوا الطاقه ديال المحرك، ولكن حتى القراصنه زادوا في السرعه وبقاو تابعينهم وغاديين وكيقربوا منهم. فاش شافهم قربوا ليه جاتو واحد الفكره، بدا كيتصل بالطوارئ وكيدير جوج اصوات حتى عارف بالله القراصنه كيتسلطوا عليه في اللاسلكي، وبدا يمثل على انهم قريب يوصلوا باش يساعدوهم. وبالله الطوارئ بقى لهم 5 دقائق وصلوا تما باش يخلعهم ويرجعوا في حالهم. وفعلا الخطه نجحت وتخلعوا. وحده من هذوك الفليك رجعوا وما بغوش يكملوا، ولكن ميوز كان شجاع وبقى مكمل الطريق وقال لي معاه زيد في السرعه باش نوصلوا ليهم. ولكن في واحد اللحظه موتور الفلوكه سكت حتى عطوه اكثر من جهد وطلع لهم الدم وقدروا يفلتوا منهم. ولكن فيليبس والطاقم ديال السفينه عارفينهم غادي يرجعوا عندهم في اقرب وقت وداروا اجتماع باش يتفقوا على شي خطه. القراصنه رجعوا للباطو ديالهم باش يصوبوا الموتور ويوجدوا راسهم مزيان باش يرجعوا لهم غدا الصباح. فيليبس يلاه فايق من النعاس عيطوا ليه الطاقم قالوا ليه يطلع عندهم بالزربه حيت القراصنه رجعوا بكري وجايين بسرعه كبيره. هاد المره ركبوا جوج مطر في الفلوكه حيت ناويين يتبعوهم في اي بلاصه. ميوز والمجموعه اللي معاه باغيين ينتقموا، ولكن فيليبس والطاقم ما غاديش يسكتوا. اتصلوا بالطوارئ ديال البحريه الامريكيه وهاد المره عطاوهم جميع المعلومات. والقراصنه قربوا ليهم بزاف وبداو يضربوا بالقرطاس. الطاقم ديال السفينه وجدوا التيوات ديال الماء من الجلاب ديال الباطو كامل باش يبعدوهم وما يطلعوش للباطو، والقراصنه ما بغاوش يستسلموا. فيليبس بدا كيطلق عليهم الشعوب الحارقه ولكن حتى وحده ما جات فيهم. هنا فيليبس علم الطاقم كامل باش يتخباو فين كاينين المطر ديال الباطو. والقراصنه وصلوا للباطو وبداو كيحاولوا يلصقوا السلم باش يطلعوا ليهم، وفيليبس كيحاول يضربهم بالباطو باش يغرقوا. ولكن القراصنه تقاتلوا حتى نجعوا وطلعوا للباطو واحد بواحد وبداو يطلقوا عليهم القرطاس. فيليبس زاد تخلع حتى شافهم طلعوا حتى لعنده. علم الطاقم باش يبقاو مخبيين في الغرفه فين كاينين المطر حتى لقاو راسهم جايين قاصدينهم. فيليبس واللي معاه بقاو في المقصوره ديال القياده وسدوا عليهم حتى وصلوا عندهم ودخلوا عليهم وهددوهم بالسلاح. ميوز سول فيليبس على السلعه اللي في الباطو، قال ليه البترول والسلعه وشي مساعدات، وقال ليه عندنا 30,000 دولار فلوس الا بغيتيها خذها وسير في حالك بلا صداع. قال ليه 30,000 دولار ما دايره والو. فاش كانوا كيتناقشوا واحد من الطاقم سكت الباطو. هنا القراصنه ما فهموا والو. فيليبس قال لهم ربما الباطو خسر حتى عطينا المطر اكثر من الطاقه ديالها فاش كنا هاربين منكم. ولكن ميوز ما تاقش به وحاول يخدم الباطو من جديد ولكن ما عرفش كيفاش وبغى يعرف البقيه ديال الطاقم فين كاينين. فيليبس قال ليه ما عرفتهمش فين هربوا. القرصان قال ليه يلاه معايا نقلبوا عليهم. فيليبس قال ليه بلا الضو طافي في الباطو كامل ما غادي تبان لينا حتى حاجه.
والهضره كيسمعوها الطاقم في اللاسلكي، وفهموا بلي القبطان بغا يوصل لهم بلي خاصهم يقطعوا الضوء باش ما يبانوش ليهم ويقتلوهم، ولكن البلاصه اللي خاصهم يقطعوا منها الضوء كاينه في السطح ديال الباطو. اذا خاص شي واحد يغامر باش يقطع الضوء ويرجع. القرصان ميوز وواحد من اللي معاه مشاو مع فيليبس يقلبوا عليهم، بداو بالكوزينه ولكن ما كاين حتى اثار. ميوز مع خبير في هذا الشيء ديال الاختطاف، قال ليه دينا البلاصه ديال الماطر. فيليبس حاول يصدر فيه ولكن والو، قال ليه دينا دابا وكيهدد فيه بالسلاح، ولكن واحد من الطاقم كان مخبي في الكوزينه سمعهم غادي لجهه الماطر وعلم صحابو بالله راه جايين عندكم، وهرسوا قرعه ديال الزاج باش تضرب شي واحد فيهم. وهذا واحد من الطاقم اللي كانوا مخبيين طالع للسطح ديال الباطو باش يطفي الضوء، ولكن واحد من القراصنه كاين في نفس البلاصه، وفيليبس واللي معاه وصلوا لبلاصه الماطر. واحد من القراصنه فاش حل الباب وحط رجليه دخل فيه الزجاج وجرحه بزاف، وصاحبنا اللي باغي يطفي الضوء لاح واحد الحديده باش يشتت الانتباه ديال القرصان وخلاه كيقلب على بلاصه الصوت. هنا استغل الفرصه ومشى قطع الضوء ورجع تخبى بسرعه بلا ما يعيق به. ميوز فاش تطفى عليه الضوء صعبت عليه المهمه وبانت الفرحه على فيليبس، واللي تضرب في رجليه زاد تتألم وبغى يمشي في حاله. هنا فيليبس حاول يقنع ميوز بالله ما غاديش يلقاهم، وقال ليه دي 30,000 دولار وسير الله يسهل عليك. ميوز ما بغاش وقال لصاحبه طلع معاه عند الاخرين، انا غنقلب عليهم بوحدي. طلعوا ووصلوا عند الاخرين، ولكن ميوز باقي كيقلب عليهم. في واحد اللحظه غفلوه وهجموا عليه كاملين، عطاوه العصا مزيان وكتفوه وهضروا مع العصابه في اللاسلكي. قالوا لهم شدينا الزعيم ديالكم، طلقوا لينا صحابنا والقبطان ونطلقوه ليكم. فاش اتفقوا على التبادل اتفقوا حتى باش يعطيوهم 30,000 دولار زائد قارب النجاة، حيت ما بقاش عندهم باش يرجعوا. هادشي على اساس يطلقوا القبطان فيليبس، واتفقوا على اساس ما يطلقوش القبطان حتى يركبوا في قارب النجاة. ودخلوا فيليبس هو الاول من بعد ما جا صاحبهم، ولكن فاش يلاه وصل ضرب فيليبس بسرعه وسدوا الباب، خطفوه وداوه معاهم كرهينه. وسفينه القوه الدوليه لمكافحه القراصنه قريب توصلهم، ووصلتهم معلومات بالله هربوا وداو معاهم القبطان، والقراصنه غادي هربانين به، ولكن خاصهم يومين ديال الطريق باش يوصلوا لاقرب شاطئ في الصومال، ولكن القوه الدوليه متبعينهم في الرادار. هنا القراصنه طاح عليهم الليل وهما باقيين في وسط البحر، اتصلوا بالرئيس ديالهم اللي خلاوه في الباركو، قالوا ليه جي عندنا بسرعه وهزنا. قال لهم ما نقدرش حتى عندي مشكله في الموتور، ولا بدنا نرجع للقبيله حتى نتلاقاو تما. وقال لهم لابد تجيبوا معاكم القبطان رهينه، ولا بلا ما تجيو لعندنا باش يديروا به تفاوض مع الشركه وياخذوا الفلوس. في الجهه الاخرى فرقه امريكيه كتوجد باش دير تدخل، فرقه مختصه في اخطر المواقف باش ينقذوا فيليبس، جايين باش يتعاونوا مع الفرقه الدوليه، وهكا تنجح عمليه انقاذ فيليبس. القراصنه جبدوا مواضيع كثيره مع القبطان حتى وصلت عليهم سفينه القوه الدوليه، حاولوا يقنعوهم باش يسلموا راسهم، لدرجه جابوا لهم مترجم صومالي باش يتفاهموا معاهم. ميوز طلب لهم 10 مليون دولار مقابل حريه فيليبس، والمسؤولين حاولوا يتفاهموا معاهم باش ما يقتلوش القبطان. في الصباح صيفطوا لهم الزودياكات فيها المترجم والعسكر باش يتفاهموا معاهم ويسلموا لهم فيليبس، ولكن ما تفاهموش على صفقه التبادل. القوه الدوليه رجعت باش ما توقعش كارثه ويكونوا سبب في الموت ديال فيليبس. القراصنه رجعوا للداخل وسدوا عليهم مع القبطان. واحد اللحظه وصلت الفرقه الخاصه ونزلوا بالمظلات. هنا فيليبس ما قدرش يصبر وبغى يدير بحال الناس، خلاوه يخرج ولكن حاضين معاه. واحد اللحظه غفل واحد فيهم دفعوه وتلاح في البحر وعام بسرعه في اتجاه الطوارئ، ولكن تبعوا واحد باش يشدوه ويرجعوه. هنا الطوارئ شافوا الناس في البحر وبسبب الليل ما قدروش يعرفوا شكون. فيليبس تشجع وبقى هربان، والقراصنه كيطلقوا عليه القرطاس، واخا التهديد ديالهم ما بغاش يوقف، وبسرعه حركوا قارب النجاة جهته. الطوارئ طلقوا فلامات في السماء باش يعرفوا اش واقع، حتى وصلوا القراصنه عند فيليبس. حاول يتخبى لهم تحت القارب ولكن شدوه وطلعوه، وبطبيعه الحال شبعوا فيه عصا. فاش القوه الدوليه ضغطت عليهم القراصنه تعصبوا وهددوا باش يقتلوه. القوه الدوليه تكلموا معاهم وقالوا لهم راه درنا اتفاق مع الرؤساء ديالكم، راه جايين حتى لعندنا باش ياخذوا الفلوس وطلقوا لينا فيليبس، ولكن ضروري واحد فيكم يطلع لعندنا. فاش مشاو لعندهم حلوا لهم الباب، ربطوا لهم القارب بحبل مع باط الطوارئ، وركبوا لهم جهاز تنصت بلا ما يشوفوهم باش يسمعوا اش واقع لداخل ويعرفوا الاخبار. وعطاو لفيليبس تيشيرت صفر كيلمع بالليل باش يلبسوا، وداو معاهم ميوز للباطو على اساس يتفاوضوا معاه. هنا افراد القوه الخاصه اللي جات من امريكا مستعدين وخدوا بلاصتهم فوق السطح ديال السفينه باش يحاولوا يقتلوا القراصنه من وسط القارب ويخليو فيليبس حي. شعلوا عليهم البروجيكتورات وبداو يقربوا فيهم بالحبل. القناصه مركزين مزيان، ولكن المشكله خاصهم يقتلوهم بثلاثه في دقه واحده والا العمليه كلها تفشل، حتى الا نجا شي واحد فيهم غادي يقتل فيليبس. فيليبس عرف ان التيشيرت اللي عطاه يبينو مختلف عليهم، لبسوا وجلس يتسنى اش غادي يوقع. القناصه ديال البحريه حاولوا شحال من مره ولكن بسبب الامواج ما قدروش يشدوهم في دقه واحده. فيليبس ما صبرش، غفل واحد فيهم وضرب معاه حتى حيد ليه السلاح، ولكن تحاموا عليه وسلخوه مزيان، وهاد المره كتفوه وغطاو ليه عينيه.
القناصه مركزين معاهم مزيان، جوج في الهدف ولكن الثالث باقي مخبي ليهم. في واحد اللحظه بثلاثه بهم تشدوا تيروا فيهم وقتلوهم. القبطان فيليبس عينيه مغطين ما فهم والو حتى طرش عليه الدم. جات عنده فرقه الدعم خرجوه من القارب وداوه يتعالج، والقرصان ميوز داروا ليه المينوط وغادي يديوه الامريكي يتحاكم بتهمه تكوين اصابه والاختطاف. ومن بعد هذه المغامره كامله حكموا عليه ب 33 عام ديال الحبس. فيليبس من بعد عام من هذه الحادثه رجع يخدم في الخدمه اللي كيبغيها. وكانت هذه نهايه الفيلم ديالنا. وكالعاده ما تنساوش تفرجوا في الملخصات الفايته وديروا اشتراك في القناه باش تفرجوا في الملخصات جديده. تهلاو ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.